هادئا يغزل من الصمت خفاربا عموديا وبجواره ابنته دائما تشجعه، فطوبى لك بها وطوبى لنا نحن بك. الشاعر شاعر الصحراء عبد الحفيظ بن عياد. الحمد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله. سعدنا اليوم بتواجد بنا في رحاب جمعية الحماية. أشكر رئيسها أخي مصطفى القصي الذي شرفنا اليوم بتلبيات حبر التوقيع. أخي وصديقي العزيز والغالي أخي الدكتور الشاعر مصطفى القصي بهذا الديوان الجميل الرائع الذي يحمله القصائد النثرية الرائعة، وهي التي ويشمل كذلك شعرا عالما، شعرا نثريا عالما. كما أشكر أخي وصديقي وعزيزي أخي الدكتور أخي الأستاذ حسن وسام الناقد الجليل الذي ورتب كل إمكانياته كغوص في هذا البحر الذي نسجه أخي مصطفى الحي. بما أننا في خضم الماء سأتلو على مسامعكم قصيدة عمودية اسمها الريت. ذاك الشباب أديم الأرض ينقسم كلوحة الشهد بالإخلاء تصل، والقلب في خشعه حمد بلا عدد، الله يسمع دقات لها ألم، بالأمر يفتح غيما والحياة به، والمسل من خاتمه ما بات ينفصل، والساريات تجود الغيث في ظلم، والحبي مدراره بالنور يلتهب، والله في حكمة التقدير يرسمها، فالرعد في سبحه والبرق يحتدم، والأرض في نبيان الهطل تلتمه، والبيد واحاتها رقل له نغم، كأن فرح الرواب لاح يشترق نحب الغيوم بلا وقف فيبتسم، كأن قرح الدماء أصل لذي فرح بعد الشدائد يأتي يسرها يثب، والنفس من ضيقها يأس بلا أمل، كالأرض في قحطها رمس به رمم، والشوق في قحلها خضر بلا بلل، كأنه في شماتات ترى يهب، والماء يغسل قلبا في مدى غضب، والقحط قحط والحقد قحط جلى قلبا به صمم، والماء مفتاح سر الأرض لو سترت حبات بقل وثوم ما جرت قدم، كم من نواشر قلب جفها العتم تأبى روافد إيمانه فتنعدم، والأرض لا تشبع الخمر الزكية بها ميل الفنان دلالا ظلها كرم، لا تحسبن عذاب الموج كالغضب في فصل غيث كتسبيح له قسم، لا حصر للرحمة المعباء إن شملت كل الخلائق في البطحاء ترتحل. شكرا.